درتو هذاك التبي ديال البارح وي ديال سيت ماستر وي فهمتي واحد لا نوسيون سميتها كونترول utilisateur ولا en anglais user control. Ce sont du code ou de l'HTML que vous voulez ne pas le répéter. D'accord. يعني مثلا واحد الكومبوزون تاع المنيو درتي له صاوبتيه بواحد الكود وما بغيتيش تعاودو كل مره كنديروه دون ان كومبوزون كيتسمى كونترول utilisateur وكنجليسيوه كنزيدوه في لاباج من نحتاجوه. سي كوم سي مثلا صاوبتي واحد لاباج ديال لوغين مود باس داكوغ واحتاجيتيها 4 المرات ولا 5 المرات بزاف لي باج عندك يا اما ديرها في سيت ماستر داكوغ ولا في لي باج العاديه الباج تجليسيها كل مره تختار. هادشي اللي غنشوفو دابا كونترول utilisateur. لو تي بي اللي عندكم هنا هذا l'activité, je l'ai noté activité 4. Il essaie de créer un contrôle utilisateur. Donc, on a maintenant le Visual Studio, qui est un nouveau élément, qui est un contrôle utilisateur. Une page contrôle utilisateur, ce n'est pas vraiment une page, c'est un composant. Tu peux faire des boutons, faire du code. Donc, on fait maintenant le code. فاش كنساليو كنمشيو نكريو صفحه ريال بحال هذه الباج وكنجرو الكونترول كنجرو كيولي بحال باليز وكيتزاد هنا او فير ميزور كو جي بيزون. اسكو سي اوكي؟ دونك هاد التيب نتوما اللي غديروه حنا غادي نشوفو دابا في فيزيو ستوديو كومون طرافاي افيك. اوكي دونك مثلا هنا نديرو اجوتي نوفو اليمون user control ولا اللي عنده بالفرنسي control utilisateur web form user control. سميه هنا مثلا نزار سميه مثلا login i6. اوكي لا ماشي ضروري ان كومبوزون مثلا كومبوزون 1 باش نديرو فيه سكون فو اجوتي. دونك كيسكو اون تروف سيت اون باج فيديك لاحظتوها الملاحظه لو فيشي اللي عطانا هذا ديال سمينا كومبوزون ماشي بحال لي باج دي كيو اي ديكستونسيون اي اس بي اكس دا اي اس سي اكس اي اس بي كنترول عنده حتى هو الكلاس ديالو داكوغ كو وي وي بارطاجي ما كطلعش ليا الكرو ما بينش عندكم لا طالع أستاذ. اذا انا صافي هاد الكونيكسيون عندي ماشي مشكلة هذا الكونيكس. داكوغ انا غادي نتومبوريزي دونك طلعت لك دابا الفيديو ستوديو مازالش صافي نبدل البلاصه باش نشوفو داكوغ. دونك كرينا كونترول utilisateur داكوغ ولا ايزر كونترول. هنا لاحظوا ما كاينش كود هنا هي جوست هاد سكريبتينغ هذا ديال كيقصدوا به الكونفيغوراسيون ديال هاد الفيش. في الديزاين il y a rien. D'accord. Donc là par exemple je vais faire مثلا un bouton ici مثلا un bouton par exemple c'est juste باش نتستيو مثلا un bouton مثلا de couleur rouge un bouton مثلا vert bleu مثلا jaune. D'accord. Et je vais mettre un panel maintenant un panel et chaque fois que je clique donc on clique على البوطون كنخدمو عادي بحال كنديرو في كلاس. chaque fois que je clique maintenant je vais mettre le panel dans une certaine couleur panel 1
back color égale color en red. Alors il faut importer maintenant, je vais importer point red. Même le vert, je vais mettre point green. Bleu. Et yellow, les jaunes. Alors, on exécute le code. On ne peut pas l'exécuter. Donc, علاش هذه ماشي page, هذه غير composant. خصنا دابا page باش نستعملوه. Est-ce que c'est OK? Donc, غادي نخليه séparé. ونمشي نكريي la page ديالي. Donc, menu item. إلا كنتو البارح درتو معنا site master, oui, نقدر نستعملو un web form en utilisant page master. Je vais l'appeler مثلا page مثلا page رقم je sais pas 10, page 10 qui va utiliser page master. Ajouter مثلا. C'est pas obligé de dire page master. Donc باش نديروها عادي. D'accord. تنبدل donc dire page 10 مثلا. Voilà ma page 10 ici. Maintenant, je vais entrer un tableau ici, un certain tableau, maintenant de lignes, de colonnes, de couleur ici, size, border, voilà. Et je mets dedans des composants. Je travaille avec maintenant ici un bouton. Et ainsi de suite. Maintenant, on va mettre une image, par exemple, un div ou l'autre. Image avec image URL, comme des images sur le dossier. Cette image. Ok. Dossier image, ok. On a copié l'image. Et ما بين هاد الكومبوزون ولا في هاد البلاصه قال لك بغينا بحال هذاك الكومبوزون اللي صاوبتي بحال ديك ديال لي بوطون كولور انسي دو سويت. دونك غادي نمشي نشوف كومبوزون باردون غادي نكليكي على هاد كومبوزون ايسي ونجليسيه في لوندروا فولو. فوالا اش كتلاحظوا هو فوالا مون بوطون روج فيغ بلو. هنا راه كاين ان بانل ونقدر نجليسيه مره اخرى اعاده الاستعمال. هادو هو الفوائد ديالو. مثلا نهبطو به لتحت هنا ها هو اوكي ولا فوالا ميتر تحت ليماج. نزلو شويه لتحت. هنستعمل الكومبوزون دو فوا. واضحه الفكره ولا لا؟ اكزيكوتي باش تشوفوا دابا النتيجه. كيفاش جريت هذا الكود غيجيب لي بوطون ديالو ويجيب الكود ديالو. D'accord. Là, vous avez juste un calendrier si vous voulez travailler avec. Si je fais rouge, il y a le panel اللي كاين حداها اللي حيت جرينا الكومبوزون جاب 4 لي بوطون اي بانل vert, bleu et jaune. كذلك واحد الكومبوزون هو نيت هو rouge, vert, bleu et jaune. Et واش واضحه الفكره هنا s'il vous plaît? Oui, monsieur. Alors, c'est quoi le rôle des contrôles utilisateurs? Donc, c'est comme بحال كتصاوب واحد الجزء من لا باج داكوغ اون بارتي صغيره اللي انت عارف غتستعملها بليزيور فوا داكوغ. مثلا نزيد ندير باج اخرى باج مثلا ناخذ شي باج اخرى مثلا اللي ديجا خدمنا البارح. مثلا كنا خدمنا على لا باج ليست دي كليون.
هكا كانت كتإديتي باج ماستر، هو الباج ماستر. ايه احتاجيتي انت بحال هذاك الكومبوزون ايسي مثلا، قال لك طلبوا منك مثلا ديرو ايسي، وكنشدو هنا فين هو كونترول كومبوزون ولا كونترول يوتيليزاتور. كيتزاد كومين باليز، فوالا هو تزاد هنا. اوكي توت لي كود هنا. هاد الباليز ها هي الباليز ديال النتيجه ديالها يوزر كونترول 1 كومبوزون 1 الاي دي كومبوزون 11. اوتر قضيه اخرى تعرف يعني الاي دي ديالو ممكن تموديفيه بالكود. طابل exécute d'abord liste client. Que 16 personnes, donc non, je vais voir. مسيو Oui, يلا دخلت غير دابا، ما تكونش بروبليم دو كونيكسيون، يلا وصلني الميساج في واتساب. mhm. D'accord, ok. خديتك دابا سجلت ماشي مشكل. دونك لا فوزافي التي بي ديال البارح المفروض تكونوا درتوه البارح. دونك لي ليان سور لي باج ماستر et vous أستاذ avez le composant ici, votre composant. Oui. بالنسبة لا سيونس ديال البارح ما لقيتهاش في تيمز، كان عندي واحد المشكل في الكونيكسيون، وفي وكاينه في اليوتيوب يوتيوب كاين بارطاجيت اللين في كاين يوتيوب. ديكالاج بين الصوت في اليوتيوب، كاين ديكالاج بين الصوت وديكالاج طويل. الفيديو ديال البارح. ويا أستاذ عبس. داكور. في تيمز بغيتيها تاخدها في تيمز كتكون غير ما ولفتوش تيليشارجيو، راه كاينه. قلبت عليها البارح ما لقيتهاش. لا ديما قلب في هذا الكانال كيكونوا لي ريونيون هنا، هما ريونيون ميركودي، انا مسميهم ميركودي ماغدي، مثلا هي ماغدي هنا غادي يكون هنا تولي ريونيون اللي دازو في الثلاثاء اللي فاتوا. ثاني طلع شويه تلقى ديال فوندردي، تولي فوندردي اللي دازو. اوكي فاش غتدخل هنا ماغدي تشوف لا دات، تشوف اخر ميساج كنا صيفطنا. هادي انا بارطاجيت انا اليوتيوب، راه كاين غير هنايا الفوق. هي هادي اخر وحده، هي كيقول اكسبير دون 19 يوم، يعني غير هي فيها 20 يوم تقريبا، كيبدا يحسب لك 20 يوم باش تيليشارجي من هاد البلاصه. يعني البارح حطيناه في التيمز، البارح درنا الرين، راه دازت النهار. شو واضحه الفكره؟ صافي واخا. دابا خصك ديفلوبي، هاي غيدويه مثلا جمعنا هادشي هو هنا، ديفلوبي لي ميساج وتبع. بغيتي تجبد حتى الثلاث اللي قبل ولكن اتونسيون الا في 20 يوم ما بقاش فين تجبدو، خاصك تكون خدمتي تي بي في الدار. بالنسبه للصوت الا كنتي بالنسبه اللي حضروا معاه جو بونس ما غاديش يكون عندهم مشكل. عارف دابا الهدف اش يكون، واش نوت بروبليم. نشوف الفيديو يدي كو il y a un décalage. كان ديك هو هذا هو ماغدي سيت ماستر فيديو. ابارتي كو الفيديو كله ولا غير شي بلايص؟ من الديبي الفيديو كله وصل. فوالا بس
كاين واحد بتيت ديكالاج وي ماشي بزاف هادي ماشي بزاف عندنا مزيان جات سيغ القضيه ديال الديكالاج في الفيديو كله أستاذ راه المهم بديت من الديبي وقلبت يا حتى كان لافان حتى هو الديكالاج لقيت فيه فوالا هي ما كاين حتى ديكالاج اللحظه فاش كنقول سيبريمي كليون هي اللحظه فاش تنكري لا باج ياك ما دخلتوا لللين وفي ديك الساعه فاش بارطاجيتو لا لا ما دخلتش ديك الساعة. كان كيكون باقي كيتابلود كان ما يوليش ديكالاج بزاف يعني الانسان يقدر يخدم تي بي هو فاهم شنو الهدف سيت ماستر باج ماستر يقدر يخدم بلا ما يشوف كاع الصوت الا عارف شنو درت انا هو صماش مزيان اللي داخل انونيم ما داخلش بالفون ديالك اسكو سي اوكي اوكي حاولوا خدموا واخا كان ديكالاج وهي راه بان لي ما كاينش ديكالاج الا كان شي بارتي الاول باري في الاول ما عرف الصوت سابق هنا شويه ولكن يمكن في الوسط مزيان الصوت سابق شويه الكود سابق واحد شويه الكود هنايا با غاف دونك يفو فيغ دونك تي بي يعني هذاك النتيجه النهائيه خرج بحال هذه واستعمل سيت ماستر على الاقل مره واحده باش فين يكون عندك كيسيون تعرف تجاوب عليه اسكو سي اوكي هنا اوكي مزيان. هذه واضحه هذه ديال كونتر يوتيزاتور هنا وي نديرو شي كومبوزون réel maintenant avec la base de données donc on a fait la page login كنا درنا page login سابقا page login كان ماذا بينا وكان هذاك كان كومبوزون باش فين ما احتاجيت بحال هذا الشكل نجليسيه واضحه الفكره كاين حتى هنا هاد لي كومبوزون qui ne vont pas l'utiliser pour l'instant. Donc maintenant, je vais créer un autre composant, je vais l'appeler authentification ou la composant login, nouveau élément. Voilà, contrôle web form server là, web form user control. Et on va l'appeler maintenant login control, login composant. D'accord. Et maintenant, je vais prendre la page login. Page login. La partie هادو je vais on peut sélectionner ولا نعاودو له من جديد je pense attendez je vais tester واحد التست si j'ai glissé un bouton ici donc يكون un composant bouton بمعنى ممكن يعني ما كيعطيكش الفورميلار هنا الايزر كونترول ولكن تقدر انت من غادي تجليسي خصك تجليسي وسط ان فورميلار دونك الا مشينا للوغين نقدروا ناخذوا وسط الفورميلار هادشي درنا وسط الفورميلار كله جوست نتوما تعاودوا تقدروا تصاوبوه هنا نمشيو ايزر كونترول جو في كونترول بي اي مثلا دونك شنو عندي هنا هادو دي كومبوزون باش ما نعاودش نجليسيهم دونك تكست بوكس 1 تكست بوكس 2
donner le nom, ça c'est requête validateur qui vérifie que nous fait control to validate la textbox 1, c'est bon. C'est bon, donc label pour faire un message d'erreur, il y a un message ou un message de confirmation. Cliquez sur un bouton envoyer مثلا. Bouton envoyer غيكون فيه نفس الكود بحال هذا اللي كنا درنا avant. يعني il va se connecter vers la base de données et tester. Il est session ديال TP ديال vendredi. D'accord? Je login. لا ماشي هذا كنترول توجور كنترول ديزاين ديالو هذا كليكي هنا انفوي je fais كنترول في ودابا نشوفوا واش كاين شي ما يتموديفيا دونك دابور لامبورطاسيون اوكي بوي شنو عندنا هنا دونك ملي يكون المود باس صحيح واللوغين كيدينا الباج منو المنو بون اس بي اكس مثلا نقدروا نديرو حنا نوت باج ماشي مشكل ميم هو الكومبوزون un autre composant ici le composant il est pas exécutable il ne peut exécuter parce qu'il contient pas beaucoup juste un formulaire ou ça fait ماشي formulaire juste des composants pour se connecter à le code ديال bouton donc كان عليا دابا فين ما نحتاج هاد le composant je peux l'ajouter donc نمشي مثلا دابا نقاد مثلا شي باج مثلا ajouter nouveau élément مثلا باج ديال bienvenue باج عادية ها هي مثلا باج bienvenue داكوغ ولا ناخدو هذيك ديال لاكوي ديال لاكوي يمكن هي هذه نستعملو باج ماستر سيت ان ماستر داكوغ نشوفو الديزاين كومون يبغى اتر دونك هنا لوندروا اللي عندك الحق تبدلو هو هذا سيبوزون بان هاد لاباج بغينا تكون فيها اللوغين مود باس مبغاش نمشي نصاوب لاباج من جديد ولا هو عندي كومبوزون سميناه لوغين كونترول وإلا كنا سميناه كومبوزون 1 دونك جو غليس لا او جو فو ما كيحسن حد فين نحطو بعدا faut spécifier فين تحطو دونك سوا فيت ان طابلو سوا دي ديف 3 4 لين اوكي داكور مثلا نبغي نحطو على اليمين الفوق كونترول هو لو فوالا يمكن كنا مخليناش البلاص بزاف لي كومبوزون باش والباقي غيكون عادي دي مثلا دي فورمولير ولا انسي دو سويت ولا ان باراغراف ici المهم ici غيكون عندي هنا مثلا شي فورمولير داجو لا ماشي فورمولير باردون باسكو هنا باج بيانفوني غيكون عندنا مثلا شي باراغراف ici تكست داكوغ هنا اسكو جو peux mettre quelque chose ici. On peut mettre مثلا نديرو des liens ou là je peux mettre une image ou une icône. C'est juste pour tester une image, n'importe quelle image, ça fait l'affaire. Image URL. C'est très grande. Et ainsi de suite. لاحظوا هذا الكومبوزون حطيته هنا. شوية مثلا بغيتي تعاود تستعملوه في شي بلاصة أخرى لتحت مثلا je sais pas. Vous pouvez le glisser 2 fois. ولا في باج واحدة أخرى. هو تاني عاود هنا. ولا عندي جوج دابا جيكزيكوتي. درنا الكود كيفيريفي واش المود باس صحيح يعني الا ما كان صحيح راه غادي افيشي لنا تما نيت ايرور بيانفوني كتاديتي من لاباج كيسكون لا
دابا هادي ليرور ديال كوبي كولي. شنو هذا؟ بوطون افاسي كيعيط البوطون كليك. وي نرجع للكومبوزو، خصو يتقاد. الكومبوزو ما كملناش فيه الخدمه، درنا الكود غير ديال اونفوي، ما درناش الكود ديال هذا. انا نكليكي، انا نكليكي عليه دو فوا سي فيني. هذا ديال البوطون افاسي باش لي تكست بوكس يتخواو. نرجع هنا اكزيكوت. نتوما تقدروا تصاوبوا ان كومبوزون بلا ما ديروا ان تكوبيو من باج واحده اخرى. تصاوبوا بشويه لوغين مود باس. فوالا داكوغ. دونك شنو كتلاحظوا؟ لاباج ها هي، ها المنيو اللي جا من سيت ماستر. الشيء اللي لتحت اللي هي الفوتر، الكومبوزون ديالنا باراغراف و ايماج، وهذا الكومبوزون جا من هذاك اللوغين كونترول. دونك مثلا الا درت شي مود باس نيمبورت كوا ايسي utilisateur نيمبورت كوا في انفويي، هي كاين عندنا مشكل ديال كونترول دو فاليداسيون. يعني خصك دير ديك فاليديشن جروب يكونوا مخالفين. ماشي مشكل، هذا غير باش نعمرو هنا. هو فاش غيمشي يرجع يقول لي ايرور دو مود باس. هي الصراحه نجلسي غير مره واحده، ماشي نجلسي هنا دو فوا. دابا الا درت شي مود باس صحيح، مثلا شوفوا مثلا واحد احمد 1 2 3 1 2 3 شو انفويي. نفس المشكله اللي كان هذا باش نعمر هنا، ماشي غراف. هو انفويي مود باس صحيح. دانا الباج منيو اللي كان فيها هاد لا بارتي ديال المنيو et un bouton déconnecté. Est-ce que c'est OK? Si tu fais déconnecter كنرجع ماشي لاباج اللي كنت فيها في الاول لوغين، ولكن صافي ميم بان bienvenue il utilise le composant. Est-ce que c'est OK donc هذه إعادة الاستعمال كما قلنا contrôle utilisateur. Ça permet de une réutilisation, réutiliser le code ou le code, le design comme un composant. بحال شي مركب تزيدو فوق ما احتاجيتي. composant. Est-ce que c'est OK? وي مسيو. نشوفوا لاكتيفيتي اللي عندنا في مطلوبه. اللي عطيتكم في هنا. دونك لاكتيفيتي اللي عطيتكم 4. دونك المطلوب هو نصاوبوا واحد الكومبوزون سميتو موني كونترول. الحاجه اللي مازال ما قلتهاش هو انه ممكن تدخل هذه ما يدخل. حنا في هاد لاباج لاباج contient un composant سميتو login control جوج control 1. ce que je peux الا كنت خليتيني لا مان من دوزو bienvenue نرجع هنا نكليكي جوج مرات. هيا الا خليتي لنا شي خصائص من دوزو مثلا يكونوا بيبليك، نقدر نموديفي من هنا. مثلا نبدل الكولور ديال توت لي كومبوزون. اوكي سي تكون اوتوريزي، تكون تخلي لا مان من دوز. بالنسبه لهنا ما عندك فين جندر يونيك. هادي فيزيبل ايكالا فوس، غادي تسد لينا كلشي كومبوزون يبانش. ولكن ممكن تدخل مثلا من هنا تقول له داك البوطون انفويي بوان بوطون 1 موديفيه ليا الديزاين في هاد الحاله. بحال حقاش باش جليسينا راه بحال تزاد واحد. ولاحظوا حتى في الخصائص راه كاينه هي باش جرينا هاد الكومبوزا ولاو عنده خصائص. ها هو لوغين كونترول 1 انسي سويت. ولا باج اللي كنا درنا قبيله باج 10 نفس الاشكال. هي لا باج 10 كنا جليسينا واحد الكومبوزون هذا سمينا كومبوزون واحد. الخصائص ديالو هو كومبوزون واحد الاي دي واحد كيزيدوا واحد كومبوزون واحد. ما بيناش بزاف خصائص باش نقدروا نشونجيو فيه.
D'accord? Donc, je ferme ici. Ouvrez. Donc, on va créer un composant. الهدف ديالو شنو هو مثلا في لي باج كاملين بغينا واحد المنيو سي ديال لي ليان بغينا دوك لي ليان ما نبقاوش نعاود نكتبهم خاصة بحال في نديرو دوك لي ليان الفوق ولا على اليسار بحال في سيت خلاص هذا سيت ماستر ما تحتاجش دير كومبوزون جو بونس باسكو كتبقى تعاود الليان ولكن ممكن تحتاجها ابري الا بغيتي دير الليان الفوق لتحت داكور دونك تبع معايا كيسكو جو في فير alors Visual Studio 2019 ماشي مشكلة ajouter un nouvel élément web واعطيه هذا الاسم d'accord menu control 1 composant اللي معناته menu qui va être contenu ديالها يكون un menu des liens donc هنا control web form control utilisateur ولا web form utilisateur control utilisateur web form هنا je vais mettre هذا الاسم اللي طلبوا منا اللي عطاو لنا menu control.6 ok et شنو غادي نجليسيو هنا BTP dans le code behind avant de code behind يعني كلاس سي شارب جليسي واحد طابلو الوغ طابلو عندنا هنا واحد طابلو بروغرامابل ماشي الطابلو ديال هذا اش تي ام ال كاين واحد الطابلو اللي ممكن نتحكم به بالسي شارب واش تا هو تيبل شو نجليسي شنو عنده اي دي طابل عنده خصائص بزاف ممكن تاجوتي ليه بالكود لي لين ولا لي سيلول انسي دو سويت اوكي واحد الطابلو هنا داكور توت لا باج فيها تيبل اي اس بي تيبل اوكي داخل اي اس بي تيبل ممكن دير اي اس بي راو تيبل راو كون فا فوار لي لين ديال الطابلو كيتسموا تيبل راو دونك نمشيو le code ici le code behind فين هو الكود behind تكليكي جوج مرات هنا ديك الكلاس ديالها هي كلاس موني كنترول قال لك صاوب هاد لا فونكسيون اد موني ايتم ولا اجوتي ان élément au tableau كوبي هاد الكود نقدر نفاليدي هاد لا فونكسيون نزيدها هنا في الكلاس هي discutons le code que fait هاد لا فونكسيون كندوزو لها السميه ديال اللين وفين يدينا اللين اشرف بحال اشرف اش كدير بها هي كتصاوب واحد لا لين جديده كتزيدها في الطابله هي طابل 1 الطابل ديالنا هادي طابل 1 كومبوزون بوان راوز بوان اد ملي تبغي تزيد لين غدير طابل راو وثاني سيلول نصاوبو اون سيلول وهاد السيلول نزيدوها في اللين اوكي يعني الطابلة يكون فيه سطر واحد وسيلول وحده بويلد لينك هاد لا فونكسيون كندوزو ليها السيلول اللين الاسم ديال اللين والتكست ديالو حتى هي فونكسيون كو فو بوفي كوبيي من بي دي اف اولا ليكري هاي فونكسيون تقدر تكون بريفي تقدر تكون بوبليك ماشي مشكل نزيدوها دونك هاد لا فونكسيون سالات بعدو شي شويه نديرو لا فونكسيون الثانيه un objet de type cellule table cellule هادي باش تقاد لينا اللين عقلتو كنا باش نديرو لين باش نديرو ان لين شنو خصك تجر هيبر لينك ياك وهنا سي بالكود دابا هذا بالكود كندار بالكود هنا غادي نشد نديكلاري هيبر لينك موني لينك نيو هيبر لينك موني لينك عنده التكست يعني هو التكست اللي كيبان في الشاشه اللي هو التكست اللي يبان في اللين فين غيدينا موني لينك بوان نافيغيت سيل بلاي الوغ موني لينك بوان تكست ايكال لو تكست اللي غادي يكون في اللين وفين غيدينا الشوما مثلا جوجل ولا اوتر كنشدو هاد موني لينك هاد الكومبوزون نزيدوه فين في السيلول موني سيل بوان كونترول
كونترول سا دير ليست ديال لي كومبوزون اللي كاينين اللي ممكن يكونوا في هذه بوان اد السيلول فين مليوحه هاد السيلول اي مليوحه في اللين واللين فين اللي مليوحه في الطابلو داكور الوغ هادو دو فونكسيون في هاد الفونكسيون اد ميني ايتم كتعيط البويلد لينك ياك يعني حنا كندوزو هاد جوج ديال لي شانت كاركتير لاحظ وهاد لا شانت كاركتير كدوز بويلد لينك ولينك يو ال كدوز هنا لو طرافاي افي دونك الا بغيت ندير بزاف ليا غادي نمشي هنا وندير داكشي اللي بغيت اد ميني ايتم مثلا اسم ديال اللين مثلا لين فيغ فيسبوك التكست هنا لو لين فين غيمشي نافيغيت يو ار اللي غتكون هي مثلا https://www.facebook.com زيدو شي لين اد ميني ايتم مثلا لين فيغ اش بريس مثلا دابا نقدروا نديروا لي باج ديالنا مثلا لا باج ليست كليون ليست دي كليون ونديروا هنايا الاسم ديال لا باج اللي عندنا في البروجي نيت ليست كليون بوان ايسبيكس داكوغ ثاني اد ميني ايتم مثلا اجوتي كليون خصنا اسم ديال لاباج اللي كنا درنا فيها لاجو سابقا مكايناش هنا مكناش عاقلين السميه ديال الانسكريبسيون هي هادي يمكن سمينا انسكريبسيون 2 غلط وحده نديرو هنا غنيم كنترول ا كنترول كوبي نرجعو لاباج ديالنا هنا نرجعو لباج لود هنا اجوتي كليون واضحه شنو كندير هنا هاد الكومبوزون بون هنا في هاد تي بي استعمل الفونكسيون كتاجوتي لين وسيلول وفونكسيون كتاجوتي اشريف داكوغ يعني شحال ما عيطتي الادميني ايتم هنايا في باج لود شحال ما غيكون عندك دي ليان ميتون جو فو لوتيليزي بغيت نستعملو نشوف النتيجه ديالو داكوغ نشوفو لا سويت دونك هادشي اللي دار هو مشى لشي باج جديده ودير لينا هاد لي ادمين ايتم مثلا بحال هذاك المثال من بعد implémenter une propriété pour changer la couleur du contrôle web utilisateur backcolor get return s7 color background color return set فوالا دونك هاد الكلاس هادي لقيتو عاقلين على لي بروبريتي في العام اللي فات وي الا بغينا نخليو يكون عندي لاكسيسيبيليتي باش نبدل الزواق ولا الستيل ديال هاد المنيو دونك شنو معناتها هذه خاصيه عندها جيت سيت باك جراوند كولور ولا لارير بلان كترجع لينا الكولور وكذلك كتموديفي يعني عطيتها الكولور كتبدل شكون كتبدل الكولور ديال طابل 1 هاد لو طابلو اللي عندي هنا الطابل 1 اللي غيكون هنا وإلا بغيتي تعرف الكولور غتقول له غير باك جراوند كولور شكون هو الكومبوزون ميني كونترول مثلا ميني كونترول حنا غنشوفوا مثلا ليكزامبل سي خذوا شي بلاصه مثلا اي باج مثلا باج 10 كنا خدمناها باج 10 دابا نخليو واحد نخوي شويه البلاصه الفوق باسكو سي غيكون عندي ميني مثلا فوالا هاد البلاصه وغنمشيو نشوفوا الاسم ديال ميني كونترول ياك ميني كونترول فين كاين ميني كونترول فوالا خاصك تجليسي دونك في لاباج نجليسيه هيسي ها هو هنا مزيان دابا ما غيبانوش تنكزيكوتيو نمشيو مثلا الباج لود درت دابا ميني هي لاحظ ولات عندي فاريابل اي دي
ملي كندير بوان هذيك الخاصيه اللي صاوبنا قبيله هي باك جراوند كول. اوكي ممكن نسميها شي سميه اخرى ربما تشابهت لكم. هنا مثلا نسميها مثلا voilà les couleurs du tableau get set. d'accord. et donc باش نرجع هنا enregistrer نمشي لباج لود درت بوان كومبوزون يعطيني كولور اي كولور دي طابلو. هنا تحدد اش من كولور بغيت. importer مثلا بوان جرين. d'accord. là color point aqua. اوكي هنا لاحظوا بان هذا الكومبوزون موني كنترول ممكن بهذه الطريقه اللي انك تزيد فيه بروبريتي تكون بيبليك. خاصها تكون بيبليك. الا كانت بريفي ما غنشوف. وهنا غادي دير تحت الخصائص دابا هاد الخصائص موني كنترول عنده بزاف الخصائص. فاش مثلا درتي 10 الخصائص ديالو اللي ممكن تموديفي بما فيها باك كولور. d'accord. non je pense pas non. الطابلو لو كومبوزون اللي داخل تيبل 1 عنده خاصيات ممكن نبدلهم. مثلا الا بغيتي تبدل له السي اس اس بغيتي سي اس اس كلاس مثلا ممكن نديروا هذه القضيه. مثلا سي اس اس كلاس الا بغيتي هذه تكون اكسيسيبل لبرا شنو خصك دير؟ وي public donc CSS class c'est un champ de caractère donc style CSS style مثلا نديرو بحال property style get set. مسيو وي كاين واحد الديكالاج عاوتاني طويل هاد المره، ما عرفتش واش من الكونيكسيون عندي انا ولا دابا. يلاه كتكتب الجيت والسيت، يلاه لقيت تكتب فيها. وي عندي ثاني كاين ديكالاج بزاف. يكمل الكواليتي ديال داكور اوكي خلاص. من دابا شحال هادي باش بداش؟ دابا شي 5 دقائق هكا. انا غادي ندير نحبس تيبان الكود. على بانت طابل 1.css class equal value. اطون هي دابا سيت طابل ان سي اس اس كلاس يساوي فاليو. صافي هي داكور. تكتبات دابا. اشنو كندير دابا انا في نظركم؟ دابا اش كندير؟ هاد بروبريتي دابا هاد الكومبوزون ملي غتجرب في باج وحده اخرى ميبقاش عندك طريق من دوز لهاد الخصائص. داكوغ. لا دونك خاصك تعاود تسميهم عطيهم شي سميه في شكل ولا شي اخرى وخلينا ندوزو منهم. بحال دابا هنا راني ندوز للسي اس اس كلاس ديال الطابلو اللي وسط المنيو. حقاش الا مشيت لهنا لانسكريبسيون هاد لاباج لا ماشي انسكريبسيون لاباج 10 ما عنديش كي ندير ندخل للطابلو من هنا. دونك خاصك تحل لي واحد الباب. دونك مثلا هنا وجدتينا هاد الخاصيه باش غندوز دابا لاباج 10 ماشي لاباج لود. انا بدلت الكولور نشوف واش نقدر نبدلو السي اس اس منيو كون السي اس غنصاوبو بيان سور كونترول ان نشوفو الخاصيه السي اس اس ستيل. هي السي اس اس ستيل تساوي مثلا منيو ولا سي ان سميو سي ان مثلا باش سامبليفيو سي ان خصك ديرها في لاباج. دونك نمشيو للسورس فين الهيد نزيدو هنا سي ان مثلا border 1 pixel solide red l'encadrement. d'accord. الطابلو border tirer maintenant radius 25 pixels. on va voir le résultat. بمعنى الكومبوزون خرج الريتو هو الكومبوزون الباليز اللي زدنا هنايا بحال زدنا شي بوطون. تخيل عندك شي بوطون هنا ولا لا كومبوزون سميناه منيو. هذا بحال جريتي شي بوطون عنده الاي دي موني كونترول. ملي كتمشي دير الخصائص غير داكشي اللي اوتوريزي اللي تقدر ديرو تاكسيسيبلي. دونك هنا زدنا خاصيه انديريكت اللي كتسمى انديريكت. ولا زدتي مثلا شي بوطون في الموني كونترول مثلا هاد مثلا زدتي شي بوطون وبغيتي تبدل ليه الكولور ولا خاصك دير نفس القضيه. هذا بوطون 1
خاصك تزيد هنا لاكسي البوطون 1 كولور ولا اوتر باش يبان عندي على برا. اسكو سي اوكي؟ بمعنى رغم ان الكومبوزون يعني هو خدام، ولكن كنبغيو شي مرات نبدلوه في اللحظه ديال الاستعمال. شوفوا دابا دونك غيكون عندي هنا المنيو، نذكروا بان هنا اش عندي دي ليان بنيناهم وسجلناهم في الديماراج. اكزيكيوتيف اوكي كتلاحظوا وي كيسكو فو ماركي وي لاحظوا لي ليان هما وي 10000 اللي كيديك السيت خاص ندير لو الشومان. غاد تزيد ليست كليون، دونك ليست كليون غلطوك على السميه. نشوف اجوتي كليون ولا انسكريبسيون هي خدامه هادي. رجع اللون زرق و l'encadrement border radius. ok واضح مسيو. سبوزون بغيتي هاد المني يكون لتحت مثلا، هو بحال ديك القويله في الجر نديرو مثلا هنا اكزيكيوتي غيتزاد دابا ولكن هنا ولاو عندي جوج، واحد سميتو مني كونترول جوج، واحد مني كونترول يعني غادي الثاني غياخد كولور عاديه. ما بدلناش ليه الباك جراوند. الاول كنا شونجينا ليه ولتحت هو شتا هو لتحت عادي حقاش ما تاثرناش ما بدلناش. ممكن نمشيو دابا لاباج 10 فوالا ونمشي نشونجي المني كونترول 2. ها هو مني كونترول 2 مثلا حتى هو نعطولو سي اس ستيل سي ان مثلا، اما ندير له باك جراوند كولر. تلاحظوا هنا هو خدا السي اس اس كلاس، هذا خدا السي اس اس كلاس خدا الباك جراوند اوسي. اسكو سي اوكي؟ وي مسيو. الوغ دابا لاحظ دابا هاد لي كومبوزون اللي درت جو بو كونكلور. مثلا ندير واحد لاباج ايسي نسميها ويب فورم 1 مثلا، ويب فورم 5 ماشي مشكل. va mettre مثلا هنا شي h1 par exemple les composants. لاحظوا بان جو في ريان كودي. هيا تو الكومبوزون نجي هنا ونجليسي مثلا المنيو كاين لاباج تبدا بمنيو هكا، دونك خاصها تكون بحال لي زوط. غندير مني كونترول سي ها المني. من بعد مثلا اشنو شي كومبوزون كنا درنا كومبوزون 1 مثلا جو في الميت هذا الكونتوني مثلا لتحت الباج دو الكومبوزون لوغين اي فوالا. يلا هذا الشيء اللي صاوبت هنا اكزيكيوتي. دونك ثلاثه لي كومبوزون استعملتهم كاملين، المنيو الفوق لوغين وزدت هذيك العنوان وصافي. ممكن نزيدو شويه كونتوني من عندنا. داكا هو دونك المنيو الاول دونك كي مارش. هنا سي لو كومبوز. هنا عندي اشكال، هو خصك ديما دير ديك فاليديشن كونترول ما تنساوهاش باسكو تخلق مشكل. كتعمر هنا باش يبانو هنا طلعو هنا مرتبطين. اسكو سي اوكي؟ كذلك هنا سا مارش في هشام 1 2 3 je clique sur envoyer ديال mot de passe erreur de nom de mot de passe. مثلا 1 2 3 دونك لاباج تو ثلاثه ديال لي كومبوزون هاد واحد جوج ثلاثه. يلا درت هادي اش اوكي.
Donc enregistrer ce travail. Donc عندكم PDF هذاك هذا. احنا زدنا درنا احسن درنا بلوس كو سا. دونك جو ريبيت لي كونت يوتيليزاتور ملي كنشوف راسي كنعاود البارتي كنلقى هنا وكنلقى هنا ممكن نفكر نديرها ايزر كونترول. كما ممكن تلقى دي كومبوزون واجدين مثلا كيتباعوا هادو الايزر كونترول اللي كان افونسي تلقاهم هنايا بون هنا ما كاينينش ولكن ممكن نزيدوهم بحال دابا هادو مثلا هادو اللي نقدر نعطيو دي كومبوزون مثلا هادي مثلا بغيتي باج pour changer mot de passe. changer mot de passe. كاع لي فورميلير جاي كامل بتوت كومبوزون. شوفوا سي ان كونترول. سي ان كونترول وي. يلا عطاك فاليز هنا. كلشي يعطيك لاكسي باش تبدل هاد المعلومات للديزاين سا ديبون. دونك الا مشيتي لكود سورس هنا فوا من دير بوان الخصائص اللي عندك ممكن تبدلهم هما هنا. user text user URL current password change password console bouton image URL تبدل التصويره ديال شي ايماج بوطون ستيل اوكي بوطون تكست انا جو شونجري مثلا جو ميتري افاسي نصب اللي عنده في الشاشه مثلا سي جيكزيكوت. دونك انا بحال هذا واجد عاطيني كلمه دونك changer le bouton annuler اللي كان كونسل en français effacer مثلا هو داكوغ. اذا ممكن نبدلوا الخصائص يعني نديرهم بيبليك داكوغ. لاحظت هذا فورميل كامل حاطينه في كومبوزون. ان اوتر كاين عندك هنايا مثلا لوغين واجد هو هذا بحال ديال اللي صاوبنا قبيله تقدر تبدلوا له الشكل. اعطينك حتى الخصائص باش تبدل له الشكل هنا سي فولي داكوغ. لوغين وتبدل حتى التكوين بالكود تمشي للباج لا وتشونجي دونك لوغين سا ديبون شنو عندنا. كونترول يمكن هذا لوغين سا ديبون شنو كيقدم. نشوف لوغين دايرين فيه خصائص هنا و كاين ممكن نبدل CSS كلاس. كنأكسيدي اليوزر نيم تكست ولا يوزر نيم لابel تكست. اوكي est-ce que c'est ok d'accord et vous pouvez dans votre temps libre chercher مثلا شي composant اللي ممكن نستعملوه مثلا control utilisateur en ASP.NET شي حاجه تكون واجده تيليشارجيها وتحطها هنا. اسكو سي اوكي؟ لا سي جوست كيقول لك كومون كريي شنو دير به. اسكو جي ان كومبوزون il faut coder جو بونس غالبين واجدينش كونتر utilisateur en ASP.NET. donc non est-ce que je peux cette possibilité. المهم الهدف هو انه اعاده الاستعمال سي سورتو. يقدر يكون عندك السيت كله مصاوب بدي كومبوزون بلا ما تعاود تكتب الكود. يكون كومبوزون 1 2 3 تنظمهم في لاباج اي زوغي دونك ريزولطا. داكوغ باقي كتسمعوا ولا مشيتو؟ كنسمعو